جايب لنا ب 60 كيلو قاعد يقول بنقالي ولا ممنوع لا بدون ساعتين ومعجل بستناك. Ma, bola apa?
دخلت الكيكو واسمه 315. لا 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 طبعا المشكلة هو يجي تعال انا لما سالته قلت له مطبخ ولا ايش؟ قال لي استراحه وبيت. يعني اليوم المره اللي اشتغلت في الاستراحه وراجل اكل في البيت تعرف الحريم الشمل اجاج कहाँ गए रे اجاج किधर गए اجاج مرة من اللي عندكم طويلة. بارك الله في ذا. رجعنا على حجارنا ياسر يدبر حاله بيننا وبين بالضبط تجي اشاره من نار اعطيتها على وجهه. تعال لا تطعيم تعال انا بالحين انا لو اتكلم علينا بس سكت اقول له ياسر في واحد وزير انت بس انا ياسر تصدق ياسر اول واحد انت اول واحد
لا بس صحن